على الفيسبوك. راح نشوف كيف انتهت، وان شاء الله ترجع تنوصل عن جديد. نستقبل اولا صاحب الدعوه، صاحب المبادره، احمد. اهلا باحمد. تفضل حبيبي، تفضل احمد. احمد صاحب شركه عمره 37 سنه ما شاء الله. الله يخليك. شركه شو عندك؟ أنا شركة تواصل وإعلاميات. إعلاميات. وين؟ بالمغرب. عرفت، بس بأي مدينة في المغرب؟ بالدار البيضاء. في الدار البيضاء. كازابلانكا. بكازابلانكا. أحمد عنده قصة راح بروي لكم إياها. أحمد شاب يعني بيعرف كثير، مش مثلي أنا، بيعرف بالفيسبوك بالتويتر بالكمبيوتر إلى آخره، وبيحب هيك يصير في علاقات على الفيسبوك وتويتر. بقى تعرف على فتاة جميلة وحلوة وكويسة عبر الفيسبوك، صار في كلام، صار في موعد، صار في لقاء، صار في حب وغرام. بعدين تطورت القصة. بعد هذه العلاقة تطورت إلى علاقة جدية. الأخ أحمد طلب يدها، خطبها، وصاروا خطيبين، ودخل على بيتها. أهلها حبوه، واستمرت العلاقة، تطورت، وتواعدوا بالزواج. فجأة ذات يوم، خطيبته اسمها سوسن، ذات يوم سوسن تتصل بالأخ أحمد بالتليفون، تسأل عنه مثل العادة، ما برد. مرة اثنين ثلاثة ما برد. ترجع بتحاول عبر الفيسبوك، أحمد أين أنت؟ ما برد. حاولت مرة اثنين ثلاثة، أحمد مش هون. بعدين اكتشفت سوسن إنه أحمد سافر. إلى أين سافر؟ إلى بلجيكا. راح أحمد، طبعا زعلت سوسن، كسر خاطرها، كانت مغرومة فيه وناوية على الزواج، وهي وأهلها كلهم عارفين إنه راح يتزوجوا قريبا. وإذ اختفى توارى عن الأنظار، هي كذبت على أهلها، قالت لهم أنا فسخت خطوبتي معه، بس ما قالت لهم إنه سافر من دون ما يعطيني أي خبر. أحمد ضرب مش حلو، نعترف فيها. بس بعترف. يعني بنت بتحبك، وصار في علاقة بينك وبينها، ووعد بالزواج وإلى آخره، وفجأة اختفيت. أنا كنت كنبغيها بزاف وكنرتاح معها. طيب بس أول شيء قل لي ليش اختفيت؟ أنا عن نفسي ما عرفتش علاش اختفيت. يعني رحت على بلجيكا. يمكن خفت من المسؤولية، يمكن. خيتي بس ليش ما قلت لها؟ قل لها أنا رايح على بلجيكا، ما كانش عندي رايح أشتغل عشان أجمع فلوس عشان أتزوج، عشان هيك تبخر أحمد فجأة. ما كانش عندي الجرأة باش نقابل يعني العائلة ديالها قابلوني بواحد الحب، بواحد الفرحة، بواحد الترحاب. ما كانش نقدر نقول لهم بلا غادي نترك البنت ديالكم، ولا انا ما قادرش على هذه المسؤوليه ولا هذا. فانا اختفيت، وواحد الطريقه اللي انا براسي ما عرفتش كيفاش. يمكن كنت اناني واحد شويه، فكرت في راسي، ما فكرتش في ديك الانسانه، ما فكرتش في ديك العائله ديالها ولا في العائله ديالي. لان من بعد حتى العائله ديالي تقلقات عليا، ولان كان شافوا المعامله ديالنا معاهم كانت مزيانه. الناس اللي العائله ديالها حتى هما مع العائله ديالي كانت علاقه طيبه وعلاقات حب جميله. انا يمكن فكرت في راسي بزاف، كنت اناني. قديش قعدت ببلجيكا؟ كم من الوقت؟ 9 شهور. 9 شهور؟ 9 شهور. ونسيتها لسوسن؟ لا ما نسيتهاش، ما قدرتش ننساها. طيب رجعت على المغرب. رجعت على المغرب. واجهتها لسوسن؟ ما بغاتش تهضر معي في المغرب، ما بغاتش. رفضت. ما قدرت تشوفها ابدا؟ كنت نشوفها من بعيد. طبعا زي ما بيقولوا سودت لها وجهها مع اهلها، مع صديقاتها، مع المجتمع، انه انت هرب. هذا كان هربت بدون سبب. شو بتعتقد راح بيكون رد فعلها؟ انا بعرف يعني شو مكانتي عندها، بعرف مكانتي عندها، وكنتمنى من الله سبحانه وتعالى، كنتمنى منكم نتوما القدره ديالكم على الاقناع الا كان ممكن تقنعوا عليها. وكنت انا عندي احساس يعني الا شافني كنتهضر قدام الناس كاملين، قدام الاهل ديالها وقدام الاهل ديالي وقدام الجيران والناس اللي كيعرفونا واصدقاء، فغادي تكون نتيجه ايجابيه ان شاء الله.
ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. نحن بنشكرك انك جيت لعنا على استوديو انا اللي بشكركم على وثقت فينا. الله يخليك. وان شاء الله تقدر من خلالنا ترجع سوسن يا رب. تبنوا عائله سوا ان شاء الله. اتمنى انا من كل قلبي. يا رب. انا من جهتي بعثت الرساله الى سوسن، خلينا نشوف اذا وصلت لها واذا وافقت سوسن على المجيء. أستاذ جورج، احنا الآن كنتواجدوا بدار بوعزة وغنمشيو باش نقلبوا على الدار ديال سوسن بروز باش نسلموا هاد الدعوة ديالها، أجيو معايا نشوفوها واش كاينة. أخيرا وصلنا للبيت ديال سوسن بروز وأجيو معايا نشوفوها واش كاينة. قريب. السلام عليكم. السلام عليكم لالا. السلام. سوسن بروز ديالك؟ نعم. لاباس عليك؟ كلشي مزيان؟ الحمد لله. الحمد لله. الوالده نتاعك اسمها صوفيا مؤمن. لالا سوسن، حنا عندنا لك واحد الدعوه من عند الاستاذ جورج قرداحي. ايوا. شنو ماشي مسابقة هذه؟ قبل الدعوه ديال الاستاذ. ان شاء الله. سوسن اكيد صارت هون، قبلت الدعوه من الدار البيضاء. معنا احمد روينا القصه قبل شوي. احمد تعرف على سوسن من خلال الفيسبوك، صار في حب، صار في علاقه، صار في خطوبه، ثم فجاه بعد هذه العلاقه كلها وكانوا مقدمين على الزواج، الاخ احمد راح على بلجيكا من دون ما يخبر سوسن. طبعا سوسن زعلت وارتبكت والى اخره، وخبرت اهلها، قالت لها انه هي فسخت الخطوبه. وهلا بعد ما رجع من بلجيكا احمد سمعتوا روايته، قال انه ما كان في شيء ولا كان في اي علاقه مع حدا، ما كان في بنت اخرى غير سوسن بحياته. قعد 7 اشهر ببلجيكا، اشتغل، بيقول جمع شويه فلوس، رجع بده يتزوج سوسن، بده يحاول يرجعها. نحن راح نساعده اذا قدرنا. هلا بدنا نرحب بسوسن من المغرب. اهلا بسوسن. اهلا بسوسن. كيف احوالك؟ الحمد لله. وانت؟ طمنينا، ما شاء الله عليكي. الحمد لله. شو اخبارك؟ هو كيف كازابلانكا؟ كيف المغرب الحبيب كله، الاهل كلكم بخير؟ كلهم كيسلموا عليك. تسلم. شكرا. ربنا يخليك. خبريني كيف شغلك، بتشتغلي انت؟ ماشي الامور؟ الحمد لله. شو بتشتغلي؟ بعمل موديل وبشتغل اوتيس داكوي. حلو. سوسن، تتساءلي يمكن ليش جيتي لهون؟ بدي اتشكرك انك جيتي اولا. قبلتي الدعوه هيك بسرعه وبفرح. شفتك انا، لانه لا في شاشه هون كنت عم شوف لما ساعيت البريد سلمتك الدعوه، بقى انت ما ترددتي. بقى اشكرك. خبريني شوي عن وضعك الاجتماعي، عائلتك من شو مؤلفه؟ عندك اخوه، عندك اخوات؟ الوالد والوالده موجودين عايشين؟ الحمد لله. بقى كم اخ وكم اخت عندك؟ احنا بنتين وولدين. نعم ما شاء الله، 4 يعني، بنتين وولدين. حلو. قالوا لي كنت مخطوبه؟ كنت مخطوبة. تركتي؟ لكم زمان؟ من أهلك. يعني إذا تقدم لك اليوم عريس جديد كويس، يعني بتوافقي على الزواج؟ بتوافقي. شو مواصفاته أنت؟ يعني شو هيك فارس أحلامك عشان نعرف؟ من قال لك على الخطوبة؟ نعم. مين قال لك على انك كنت مخطوبه؟ انا ما انت لا، ما سالت عنك انا. شو انت جايه هيك يعني هيك وعارفينك مين انت واخبارك وشو بتعملي وكيف عايشه، كل التفاصيل عنا. اوكي. ما عندنا جهاز مخابرات منتشر في العالم العربي كله. اوكي. بقى لذلك لا، نحن بدنا نشوف اذا كنت مستعده للزواج مجددا يعني. مش دي مسابقه.
مسابقة مسابقه للزواج. في عنا عرسان هنا. اوكي. اختار من ما انت الجائزه. انت الجائزه سوسن. ايه رايك؟ اوكي. خلاص اقوم اختار من هنا. لا مش دول. شوفي انا مرشح كمان. طيب ليكي سوسن. اوكي. الحقيقه مش انا اللي دعوتك. انا بسعدني رحب فيكي وبشكرك انك جيتي، بس مش انا صاحب الدعوه. صاحب الدعوه شخص بيعزك طبعا، وهو يعني بواسطنا نحن دعاكي. انا سلمت الدعوه، انت شرفتينا. تحبي تعرفي مين دعاكي؟ ممكن اعرف. ممكن؟ طلعي بهالشاشه. أحمد. شكون جابه؟ احمد ببلجيكا. شكون اللي جابو؟ انا جبت. ما هو اجا، هو طلب يجي. ما تبكي هلا تروحي عيونك. تعملي لنا قصه هلا. روقي شوي، خليكي بجمالك هلا. هد تفضل. ما كاينش صوت، ما يقدرش يتحمل الضوء ديالك. روقي شوي. هيدا احمد اللي كان في بلجيكا. انا عارف. هو اللي وجه لك الدعوه. اوكي. مش انا. اوكي. ممكن امشي؟ طب ولو شفناكي بعد لسه بدك تمشي اكيد. سوسن عمالك سوسن. لحظه حنجيب لك كوبايه ميه. قعدي شوي، انا عاوزك شوي بدنا نحكي. روقي لنحكي شوي. ولو معقوله هيك تتركينا وتتركيني هيك وحدي انا؟ لا. ولو انت بنت مهذبه واموره وحلوه، بس ليش بدك تمشي؟ ليش بدك تمشي؟ ما بدك تشوفيه ابدا؟ لا ابدا. طيب مسحي هون شوي. ليك بعت لك رساله بدي اقرا لك اياها انا، مش هو. اوكي. بعدين بنشوف يعني. بعدين انت بتقرري بعد ما تقري هالرساله. شوفي ليش هو طلب منك تجي. خليني اقرا لك هالرساله انا. وين رح تعدوني؟ هون؟ يلا شوفي شو بيقول. سامعه؟ بيقول لك حبيبتي الغاليه سوسن، منذ تعرفت عليك وأنت حبيبتي، وحتى حين تركتك كنت حبيبتي يا سوسن. لم يكن من السهل أبدا أن أفعل ما فعلت، وأعرف أنك تشعرين بمنتهى خيبة الأمل، لكنني سافرت لأكون نفسي من جديد، ولأنني لم أستطع مواجهتك بأنني غير جاهز لإتمام الزواج. أنا أعترف يا سوسن بأنني أخطأت في حقك، لكنك لا تريدين فهم موقفي، وها أنا أمام العالم كله أحاول أن أسترضيك وأقول لك أمام هذه الكاميرات أنا آسف، ولم أحب غيرك أبدا، ولا أريد أن تكون لي زوجة تحمل اسمي وتكون أم أولادي سوى أنت يا سوسن. يا حبيبتي، أنا اليوم أصبحت جاهزا للزواج، فاسمحي لي أن أتقدم أمام كل من يشاهدنا بطلب يدك من جديد. أتعهد أن تكوني زوجتي على سنة الله ورسوله، وأكون لك نعم الزوج، وأن تعيشي معي في سعادة. فقط اقبلي وسامحيني، والمسامح كريم. واضح من رسالته انه الرجل جاي يطلب ايدك من جديد، مش يخطبك، جاي يتزوجك. هو قال انه راح على بلجيكا لانه ظروفه ما كانش تسمح انه يتزوج، وكان مخجول منك، مش عارف كيف بده يصارحك بالموضوع، كيف بده يقول لك انه هو مش قادر، بقى راح يشتغل. بيقول انه جنى بعض الفلوس ورجع وهلا صار جاهز. بقى بتحبي خلينا نسمعه شوي شو بده يقول. اسمعي شوي. يلا تفضل احمد، علي صوتك. سوسن بغيتك تعطيني فرصه سمعي ليا. الظروف اللي سافرت فيها انا كانت انا براسي ما فهمتهاش، براسي ما عرفتهاش.
حاجه واحده انت كتعرفها ومتاكده منها، عمري ما نسيتك وعمري ما غنساك. كنتي الانسانه الوحيده في حياتي، اقسم لك يا ميك كنتي الانسانه الوحيده في حياتي. سافرت، ندمت، ما قدرتش نبدا حياتي بلا بك. اي نجاح تنحقو الا وكنحس انا ناقصاني شي حاجه في حياتي، ناقصني الانسان اللي تشاركني الفرحه ديالي، اللي تشاركني النجاحات ديالي، لانك انت كان عندك دور كبير. يسمعني؟ احكي اذا بدك تحكي. انت سمعتي هلا؟ كنشوف فيك. بسمع. بس انت كلمي اذا بدك تردي عليه، هو بيسمعك. انت عجبك سمعتي؟ هذيك الحاله اللي درتي؟ ما كانش الخاطري، ما فهمتش، يمكن كنت اناني شويه، انا كنعترف بهذه القضيه، كنت اناني، ولكن ما كانش الخاطري، ما قدرتش نواجهك، ما قدرتش شويتي نصارح مع العائله ديالك عائلتي كاملة، شويتي استقبلوني مع- بحال ولدهم، دخلوني دارهم، عطوني بنتهم، عطوني اغلى شيء عندهم في ديك الدار، الورده ديال دارهم عطاوها ليا. ما كانش عندي الوجه باش نجي نواجهك سوسن ولا نواجه الدار ديالك، ما قدرتش، العائله ديالك ما قدرتش، ما عرفتش فين ندي وجهي منهم. فانا اليوم قدام العالم كامل تطلب منك تسمع شنو كنا زمان، ونعوض لك كل ما فات ان شاء الله. مسامح كريم سوسن. سوسن قولي له اللي بدك تقولي له اياه، انت حره، ما حدا ضاغط عليكي، قرارك بيدك. كون خلي هذيك العلاقه اللي كانت بيناتنا غير عاديه، غير في الفيسبوك وفي نعم. السيت احسن. كون ما طورهاش بحال هكاك وما جاش عندنا كاع للدار، حيت شوهني مع دارنا لدرجه انني ولات عائلتنا فيما نجمع كيبداو يهضروا عليا، كيبداو يقولوا سوسن جا هذاك خطبه وصافي راه مشى، ما بقاش بغاها. انا ما نسامحش لي غنمشي مش هتسامحي؟ نمشي. خليكي شوي لا شوف ليك، هو عم بيقول انه مش بارادته، يعني الرجل هو ضاع. انا كلمته قبل ما توصلي انت، سمعت له، هو قال انه ضاع، توتر، هرب من المسؤوليه لانه مش قادر كان يتزوج، وكان خايف يقول لك انه مش قادر يتزوج، هيك قال هو. بقى اذا انت بعد عندك عاطفه له، اذا انت بعدك بتفكري فيه، بقى فكري انت اذا بتلاقي حالك انه بيعز عليكي هذا الانسان. كان دابا لا. هلا لا خلص، يعني ما بقى تفكري انك تبني مستقبل معه. بس والله ما عرفت. ما بتعرفي؟ شنو؟ فكري شوي، لانه هلا ما في شيء مستعجل، نحن مش مستعجلين. خذي وقتك. سوسن ما تحكميش لي ممكن. بحال هكا، ما تحكميش لي. لحظه، بين هلالين، عندك حدا بحياتك شيء؟ في عندك حدا؟ ما بقيتش كن. لا ما في بحياتك حدا؟ لا. طيب فاذا نحكي معه. سوسن شوف هاك، واو، انا تنوعدك قدام الناس كاملين، الضمان اللي كتخليني ما نعاودش نهرب لشي بلاد اخرى، لان ديك ماشي هربت، ولكن بحال حاولت نلقى راسي في شي بلاصه اخرى. انا كتعرفي الظروف اللي كنت كندوز منها في المغرب، كتعرفي بزاف، والحمد لله دابا رجعت، فانا عندي مسؤوليات هنا في الخدمه ديالي، في العمل ديالي، عندي الشقه ديالي خديتها في المغرب، وانا كنت ديما تنسول عليك، اخت ديالك راه تقول لك من بعد هذا البرنامج غتقول لك، كنت ديما كنتواصل معاك، نعرف الاخبار ديالك، وعرفت بلي ما كان عندك شي واحد اخر في حياتك، وانا عارف بلي كتبغيني كما انا تنبغيك. اوكي، هادشي علاش سوسن انا جيت قدام هاد الناس كامل وقدام العالم كامل باش نطلب منك سماحه، باش نقول لك انا ندمان وما بقاش غادي تعاود، وكنوعدك انني نعوضك على كل ما داز ان شاء الله. والمسامح كريم سوسن. ايه رايك؟ قال لك المسامح كريم، وسامحيني، وعنده بيته وشقته وشغله. شنو باش غادي نعرف باش بانه ما غاديش يبقى يعاود يدير لي هكا؟ سمعت؟ الضمانات شي سوسن، انا ما لقيتش راسي في شي بلاصه اخرى غير كلشي. الضمانات انا عاد قدام هاد الناس، قدام الله سبحانه وتعالى، غادي نعيش معاك العمر كامل. شو رايك سوسن؟ عرفت والله. اي رايك؟ انت يعني صفي عقلك وذهنك وخذي قرارك بوضوح. هل هذا الشاب بيعني لك بعده؟ هل
له معنى بحياتك بعد؟ جاوبيني على السؤال هذا اولا. اوكي. بيعني لك؟ طيب يعني عندي ثقة بكلامه؟ شويه شوية. هل هيك حسيتي بشوق لإله لما كنتوا منفصلين؟ حسيتي بشوق؟ ليك بدأ الانشراح على وجهه. واحد لئيم هذا. سوسن هو موجود بالاستوديو، في هالستار بينك وبينه، بتحبي تقولي له انا مسامحتك والمسامح كريم يكون عال، ما بتحبي ترجعوا كل واحد لوحده الى المغرب، تاخدي قرارك. بدها شجاعة، ما هيك؟ اوكي خلاص مسامح كريم. مسامح كريم، مسامح كريم عرفته. أنا بحبها هون. مبروك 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 مبروك. بس ليك في وعد شرف مش امامي، امام ملايين الناس وامام الله، انه انت الضرب اللي عملته قلت لك ضرب نذالي كان، لازم يكون عندك الشجاعه تخبرها بكل شيء. ان شاء الله. شكرا. يلا باي. شكرا. تفضل تفضل روحوا سوا. يعني في مثل بالفرنسي بيقول حلوة كتير القصص اللي بتنتهي بفرح بسعادة. بقى بتمنى لهم كل التوفيق وإلى قصة جديدة مع